أوقاتكن كلها خير أصدقائي الغاليين. رح نستعرض معكم أصحاب المواليد الأوفر حظاً بفرص الارتباط العاطفي أو إعلان الزواج ضمن أشهر عام 2021 لمواليد جميع الأبراج. توقعات لعالم الفلك والتنجيم أرام لعام 2021. يلي بيحب يطرح أي سؤال متعلق بالعشرية الفلكية من خلال التعليقات. قبل البدء لا تنسوا أحبائي دعم الفيديو بلايك والمشاركة مع الأصدقاء. رح نبدأ مع البرج الأوفر حظاً بتحولات هامة بهالجانب. برج الميزان أكثر الأبراج تأثر بالجانب العاطفي والوقوع بالحب أو تلقي الإعجاب والمديح من الآخرين خلال التعاملات الشخصية. وجود المشتري في بيت الارتباط العاطفي رح يوسع فرص الخطوبة أو إعلان الزواج. فرص هامة ضمن شهر أبريل لتوقيع عقود شراكة وزواج. التركيز الأكبر بحسب المواليد رح يظهر لأحبائي مواليد 12 13 14 15 و16 أكتوبر من أي عام. شهر أبريل وبداية شهر أكتوبر وعد بتحولات هامة بهالجانب. أيضاً فرصة هامة لمواليد أول 6 أيام من البرج ولمواليد أول 6 أيام من ثالث عشرية فلكية للخطوبة والارتباط أو العودة لعلاقة من الماضي بعد انقطاع طويل ضمن منتصف شهر أكتوبر وبداية شهر نوفمبر. رح ننتقل لبرج الحمل. حظوظ إيجابية هامة على الصعيد العاطفي وفرص إعلان ارتباط لمواليد 22 من البرج، بشكل خاص مواليد 4 5 6 7 و8 من أبريل من أي عام. فرص هامة للارتباط وإعلان الزواج. الجزء الثاني من شهر أبريل حتى منتصف شهر ماي. الحظوظ داعمة لخطوات عاطفية هامة والاعتماد على الحظوظ لتحقيق غايات مرتبطة بالأحبة. أول أسبوعين من شهر سبتمبر ومنتصف شهر أكتوبر عم يظهروا تحولات إيجابية هامة على صعيد الشراكات والزواج ضمن العلاقة القائمة أو فرص لبدء شراكة جديدة، بشكل خاص مواليد أول 6 أيام من البرج ومواليد أول 5 أيام من ثالث عشرية فلكية. رح ننتقل لمواليد برج الجوزاء. مواليد 11 و18 يونيو. حزيران فرص إيجابية للدخول بالقفص الذهبي وتوقيع عقود زواج أو السفر للقاء الأحبة بعد انقطاع تواصل ولقاء الأصحاب. التحولات الهامة بهالجانب لمواليد آخر يومين من 12 فلكي ومواليد 13 فلكي، بشكل خاص مواليد يومي 11 و18 يونيو. رح يكون الأوفر حظاً بفرص الزواج والارتباط المعلن خلال أشهر عام الجديد. يلي بيحب يعرف أي عشرية فلكية بإمكانه وضع تاريخ الميلاد كتعليق أسفل الفيديو. من تاريخ 2 سبتمبر حتى 10 سبتمبر ومن 1 حتى 10 أكتوبر فرصة هامة جدا للارتباط لمواليد أول 5 أيام من ثالث عشرية فلكية من البرج ومواليد أول أسبوع من البرج. رح ننتقل لأحبائي برج القوس. أصحاب حظوظ هامة خاصة إيجابية منتصف شهر أبريل نيسان. فرصة هامة للخطوبة والارتباط أو تدعيم العلاقة مع الأحبة، بشكل خاص لمواليد آخر يومين من 12 فلكي ومواليد أول 5 أيام من 13 فلكي. برج الأسد. مواليد 1 حتى 5 أغسطس آب. تحولات بطبيعة العلاقة القائمة كشراكة زواج أو ممكن بدء علاقة جديدة بين منتصف شهر أغسطس ومنتصف شهر آب. تحديات هامة بهالجانب.
حظوظ كبرى إيجابية خلال منتصف شهر أكتوبر لتحول هام على الصعيد العاطفي لمواليد أول أسبوع من البرج ومواليد أول 4 أيام من آخر عشرية فلكية. فرصة لإعلان خطوبة أو زواج. مواليد برج الدلو، فرصة لارتباط مفاجئ وسريع بشكل غير متوقع ضمن شهر أبريل نيسان لمواليد أول 6 أيام من ثالث عشرية فلكية. فرصة إيجابية لمواليد أول 4 أيام من ثاني عشرية فلكية ضمن شهر مايو للخطوبة أو بدء علاقة غير متكافئة بالعمر بشكل خاص. فرصة ضمن أول أسبوعين من شهر سبتمبر لبدء علاقة عاطفية على مسافة بعيدة أو السفر للقاء الأحباء. برج السرطان، حظوظ داعمة ضمن عام 2021 لمواليد أول 3 أيام من البرج. فرصة للارتباط العاطفي من خلال التواصل على مسافة بعيدة أو السفر للقاء الأحباء بعد انقطاع طويل بين الشهر الخامس والسابع من عام 2021. فرصة هامة أيضا إيجابية لمواليد أول 7 أيام من البرج من بداية شهر نوفمبر حتى منتصف شهر نوفمبر من عام 2021. برج الثور، حظوظ إيجابية لإعلان زواج أو السفر للقاء الشريك العاطفي أو الارتباط على مسافة بعيدة لمواليد أول 4 أيام من البرج. تحولات هامة ضمن شهر نوفمبر من عام 2021. مواليد برج العقرب، تحولات هامة إيجابية على الصعيد العاطفي لمواليد أول عشرية من البرج ضمن الشهر الخامس حتى منتصف الشهر السادس. فرصة للخطوبة لمواليد أول 5 أيام بشكل خاص. أيضا فترة إيجابية هامة ضمن شهر نوفمبر للارتباط العاطفي لمواليد أول أسبوع من البرج. هم الأوفر حظا تحولات هامة ضمن أشهر عام 2021. خلال أول أسبوعين من شهر نوفمبر فرصة لتحقيق رغبة مشتركة مع الأحباء أو الارتباط لمواليد أول 4 أيام من البرج. برج العذراء، مواليد أول 3 أيام من ثاني عشرية، فرصة هامة ضمن أول أسبوعين من شهر مارس أذار للشراكة والزواج. مواليد آخر 4 أيام من ثالث عشرية فلكية أيضا تحولات هامة على صعيد الشراكة والزواج ضمن الشهر الثالث. فرصة نهاية أشهر العام للدخول بارتباط عاطفي جديد أو الحب من أول نظرة لمواليد أول أسبوع من البرج ضمن شهر نوفمبر من عام 2021. رح ننتقل لأحبائي مواليد برج الجدي. مواليد أول 3 أيام من البرج، فرصة هامة للشراكة والزواج ضمن الشهر الخامس والسادس من عام 2021. أيضا فرصة هامة للتحول على الصعيد العاطفي لمواليد العشرية الفلكية الأولى خلال أول أسبوع من شهر نوفمبر. فرصة للخطوبة أو تدعيم علاقة قائمة. برج الحوت، فترة هامة إيجابية للخطوبة أو الوقوع في الحب من أول نظرة لمواليد أول 4 أيام من البرج خلال أول أسبوعين من شهر يونيو حزيران. تحولات هامة ضمن الشهر السادس لمواليد أول 3 أيام من ثاني عشرية على صعيد أوضاع الأحبة. فترة إيجابية لإصلاح العلاقة القائمة أو ممكن الانتقال والسفر القصير للقاء الأحبة. وهي كانت أحبائي توقعاتنا لأصحاب الحظوظ الكبرى، تحولات هامة على الصعيد العاطفي والشراكات ضمن أشهر عام 2021 لمواليد جميع الأبراج. تمنياتي لكم كل الخير والحب، بانتظار دعمكم الإيجابي للقناة.